هذا مباشر من بيتي من الحدث. مثل ما انكم شايفين قايمة القيامة شكلها هون برا بالشويفات كفاءات، والله ما بعرف. عم حتى منزل رصاص طايش هون. أبصر شو الخبرية.